تعرفنا في الفيديو السابق على تعريف الإدمان، وهو أن تستمر بالسعي للحصول على شيء معين مرارا وتكرارا، وفي كل مرة تحصل عليه تشعر بعدم الرضا وإنك بحاجة للمزيد منه. وتعرفنا أيضا أنه يمكننا التغلب على إدماننا عبر عدة خطوات، أهمها أن نقوي إرادتنا، وإرادتنا مكانها في الدماغ العقلاني، لأنه يستطيع أن يتعلم وأن يأخذ خيارات صحيحة، لأنه يتذكر توابع الخيارات السيئة. دماغك العقلاني بإمكانه أن يساعدك أن تتوقف وتفكر وتتخذ القرارات السليمة. عندما يتحمل دماغك العقلاني المسؤولية، دماغيك العاطفي والعقلاني يستطيعان أن يعملا سويا كي يحمياك ويساعداك كي تحصل على ما تريد. لكن ماذا تعتقد أن يحدث لو أن الإدمان أضعف دماغك العقلاني؟ فإن دماغك العاطفي يتولى اتخاذ كل القرارات؟ صحيح، بدون دماغك العقلاني فإن دماغك العاطفي يود أن يفعل ما يريده، حتى وإن كان هذا الفعل غير آمن لك. لذلك، أي دماغ تريد أن يبقى هو المسؤول؟ بالطبع دماغك العقلاني. حسنا، فلنفكر معا بشيء يساعدنا على عمل دماغنا العقلاني. فلنأخذ مثالا صغيرا. إنك تعلمت ألا تضرب صديقك حينما تغضب منه. حسنا، أنت تستطيع أن تتحكم في غضبك لأن دماغك العقلاني تعلم أن يتوقف وتذكر التوابع السيئة لضربك لصديقك. ولكن هل يمكن لدماغك العقلاني أن يحميك من الإدمان؟ نعم، في كل وقت تقرر فيه أن تتخذ قرارا صائبا فإن دماغك العقلاني يصبح أقوى، ولذلك فإنه يستطيع أن يحميك من أشياء مثل الإدمان. إنه غالبا مثل تدريب العضلة، كلما دربتها أكثر صارت أقوى. نعم، ستصبح أقوى كلما اتخذت قرارات صحيحة، وستتخذ قرارات صحيحة بالتوقف عن مشاهدة الإباحية وممارسة العادة السرية، حينما تعرف جيدا مخاطر الإباحية والعادة السرية وقيمة التعافي من الإدمان. ولكن كيف هذا؟ حينما تعرف أن الإباحية مجرد خيال وسيناريوهات لا تمت للواقع بصلة، بل بذيئة ومؤذية، بل وممثلاتها يخضعن لعمليات تجميل وفوتوشوب ومكياج وإضاءة وتصوير عالي الجودة، غير الديكور لأماكن التصوير والإخراج والمونتير، ويجبرن على تمثيل الراحة والسعادة على عكس ما يشعرن به. ستتخذ قرارات سليمة بالتوقف حينما تعرف أن التعامل مع الآخرين باعتبارهم أشياء والنظر إليهم من منظور جنسي هو عملية سلبية لا تنتهي أبدا. وعندما تعرف أن إدمان الإباحية والعادة السرية تسبب الاكتئاب والضعف الجنسي، باختصار لن تستطيع أن تهزم عدوك وأنت تحتضنه. وعندما تدرك أنك أكبر من عقلك ومن أفكارك ومن إدمانك، وحينما تتيقن أنه من الممتع أن تكون حاضرا وواعيا معظم الوقت، بدلا من أن تكون هائما على وجهك في حياة بائسة بسبب الإباحية، وتعرف أن التعافي طريقك إلى احترام ذاتك وسبيلك لحياة حقيقية خالية من أي رغبات جنسية قهرية. وحينما تدرك أنك ستوفر الوقت والجهد وتكرسهما لعملك ولتكوين صداقات والاستمتاع بالهوايات وتحول الطاقة التي تهدرها على السلوكيات الجنسية إلى حياة مثمرة ومرضية وعلاقات أفضل مع عائلتك وأصدقائك المقربين وإلى أنشطة هادفة، وسوف تتغير حياتك للأفضل. ستحيا حياة حقيقية بالفعل. أنت ليس كما يقول لك عقلك. نعم، أنت لست الشخص الذي يصفه لك المدمن الكائن في داخلك. عليك أن تدرك أمرا غاية في الأهمية، وهو أنك لن تشبع بما لا يمكنه إشباعك، وسترغب دوما في المزيد. وتذكر أنه في كل مرة تتخذ فيها القرار ألا تشاهد الإباحية، كلما قوي دماغك العقلاني، وهذا يسير جنبا إلى جنب مع تغيير نمط حياتك الذي شوهته الإباحية إلى حياة مفعمة بالنشاطات والمشاركات، وستحل الحياة الجديدة محل الإباحية، وستبقى هناك أوقات ضعف نفقد السيطرة فيها على أنفسنا. ما هي؟ وكيف نتعامل معها؟ هذا ما سنعرفه الفيديو القادم. خد قرارك، مدلنا إيدك، إحنا اللي محتاجين لك.